استاذي قنبلة. ها؟ يا قنبلة. تطرطق على راسك ان شاء الله. ايه ما فهمتنيش، يعني تحكي على الزين. زين. وما على بالكش واش من قضية والله. انا وين على بالي، المهم لازم نزربو ندخلوها، هذا الزين رهيف. روح روح قول لها تتفضل وانت تفضل برا، روح. تشربي جازوز ولا مناضة يا آنسة؟ دقيقة بركة، دقيقة. هذه هي القنبلة اللي قلت لي. قنبلة. اخرج اخرج، ازرب. ميلودا حكتيني حتى لهنا. مالك ما مالك حقه، قلت لي ترفع لي قضية على الميلود. لا مازال مازال حقوق المرأة يخدموا غير بالجمعة. حقه بالجمعة قبل الصلاة ولا موراها؟ نشوف confirmer لازم. مالك حقه ما مالك، غير تبسم. خاصتك شي حاجة ميلودة راها هنا، كاع ما تكسرش راسك. واه واه على بالي ياسمين كتلاتك شر. واه ابو حفص، ابو حفصة. ابو حفص، ابو حفص، ابو حفص. قنبلة. هذه جارتي ميلودة اللي شفتها صباح. هي نعم الجارة سيدي. جاري هذا ماله؟ ما خاطيني جاري.